هذا الرجل نسي طفله البالغ من العمر سنة واحدة على متن سفينة سياحية، وإذا غادرت سيفقد طفله إلى الأبد. ركض بأسرع ما يمكن، لكن بدأ أنه فات الأوان، لأن السفينة كانت تبحر بالفعل. كان محطما تماما، خائفا من أنه فقد طفله لمجرد أنه تشتت انتباهه. لكن ما سيحدث بعد ذلك سيصدمك حقا. سأعرض لك الفيديو، ولكن أولا ستحظى بأفضل حظ غدا إذا أعجبت واشتركت في قناتي خلال 3 ثوان. 3 2 1. كيليان لين كان يطارد السفينة الخاطئة، وإن السفينة اللي ترك عليها طفله لم يكن قد أبحرت بعد.